يعطيكم ألف عافية. وين ما كنتوا عم بتتابعوني اليوم، وصفتنا اليوم راح تكون قطايف عصافيري. راح نعمل مع بعض أطيب قطايف عصافيري. مثل ما شايفين بتشكركن كتير على تعليقاتكن الحلوة، على دعمكم، على مساندتكن إلي. بالنسبة لعجينة القطايف راح نعملها هي نفس عجينة القطايف العادية. بالنسبة للعجينة لازمنا تقريبا 3 كاسات مي عادية، كاستين طحين، كاسة سميد ناعم، 3 معالق كبيرة سكر، ظرف فانيليا، ظرف بيكنج باودر، ظرف خميرة فورية. بنحتاج لخلاط كهربائي مشان يطلع معنا العجينة ناجحة. الأفضل أنه نخلطها بالخلاط الكهربائي. هون لأنه الخلاط عندي شوي صغير ما فيني حط كل الكمية، راح ساوي نص الكمية أول مرة، نص الكمية تاني مرة بالخلاط. حطيت 1.5 كاسة مي عادية، لا دافية ولا باردة كتير، كاسة طحين، نص كاسة سميد ناعم أو بسموها سميد فرخة، ما بعرف كل بلد شو بيسميها. 1.5 معلقة سكر، بيكنج باودر راح أحط نص الكمية تقريبا معلقة مو مليانة، والفانيليا نفس الشي، والخميرة الفورية كمان. هون خلصت أول كمية، نص الكمية ونص الكمية التانية تقريبا. خلصت كل الكمية، حطيتها وخلطتها بالخلاط الكهربائي. القوام لازم يكون بهالشكل. راح نغطيها، نتركها شوي لترتاح. هون بعد ما ارتاحت العجينة بلشنا نعمل القطايف العجينة. راح نحطها هون. حطيت مقلايتين، شايفين؟ تطلع عجينة ناجحة كتير معك بهي الكمية والمقادير.
هون خلصنا. شايفين ما شاء الله كيف طالعين. بتمنى تجربوها، لأنه عن جد هي الوصفة وهي المقادير تطلع معك العجينة ناجحة 100%. رح نحشي القطايف. بالنسبة للقشطة، أنا سبق بفيديو سابق عملتها سهلة كتير، هي نفسها اللي بنساويها بنحطها بالحلويات، ما بيختلف عنا شي. راح نحط الحليب بالكمية اللي بدنا اياها، نتركها تغلي. مرحلة الغليان راح نحط يا اما خل تفاح او خل ابيض او عصير ليمون، او اذا كان ما كان عندك متوفر فيك تحطي الليمون، ملح الليمون ليتجمد. بنعمل القشطة سبق عملتها بفيديوهات سابقة. مشان ما نطول عليكم بالفيديو، رح نحشيهن كلهم بنفس الطريقة. مشان ما نطول عليكم بالفيديو، سهلة كتير، طيبة كتير. خلصنا كل الكمية. الشكل النهائي بس بعد ما خلصنا، شايفين المنظر ما شاء الله، والطعم كمان ما فيني اوصف لكم. بتمنى تجربوها لانه عن جد تطلع طيبة كتير. فينا نسوي كمية اللي بدنا اياها ونحطها بالبراد ونتركها برمضان وهي باردة طيبة كتير. بتمنى من الأشخاص اللي مو مشتركين بالقناة يشتركوا بالقناة ويفعلوا الجرس حتى يوصلوا الفيديوهات الجديدة. وإن شاء الله صحة وهنا على قلوبكم.